تقدم بفرق 8 نقاط. تمريرة والتر هيتش، لا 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 لا، إيه قلبنا الصغير، قلبنا الصغير ما بيحمل هيك سلات. لاحظوا بالإعادة كيف قدر يوصل له إياها والتر، وعلى مين سجل؟ على جيمسون مورغان المعروف ببوبو، اللاعب يلي بيمتاز بصد الكرة.